سلام البنات، كي دايرين؟ لاباس؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم جبت لكم واحد الوصفه ساهله ولذيذه ديال المربى ديال الخوخ او لا كونفيتور ديال الخوخ بلا مواد حافظه، طبيعيه 100%. نخليكم مع المراحل، وإلا عجبكم الفيديو ما تنسوش تبارطاجيو، تخليو ليا شي لايك وشي تعليق زوين. ناخذ كيلو ديال الخوخ، ديما كميه ديال الفاكهه نص ديالها ديال السكر. انا خديت كيلو ديال الخوخ، درت معاه نص كيلو ديال السكر، والسكر كيبقى على حسب الذوق ديال كل واحد. كاين اللي كيبغي الحلاوه وكاين اللي كيبغي ينقصها. عصير ديال نص حامضه، ناخذ طنجره تكون ثقيله وتكون ما كتلصقش ولا ما كتحرقش، نديرو فيها الخوخ ونزيدو سكر سنيده، نحركو مزيان بمعلقه ديال الخشب، وغادي نزيد عصير ديال نص حامضه، ممكن نديرو هاد الطريقه نخلطو سنيده مع الخوخ والحامض ونخليوه يبات ليله كامله. انا خليته غير واحد ساعه ديال الوقت. حركشو مزيان وخليته حتى داب داك السكر مع الخوخ وطلق داك الماء ديالو. دابا غادي ندير طنجره فوق البوطه على عافيه ناقصه، مع التحريك المستمر مره نحركو بمعلقه ديال الخشب. ونحيدو ديك الرغوه اللي كتكون من فوق اولا كشكوشه، حيت هي اللي كتضيع لينا الكونفيتور. نحيدوها شويه بشويه وحنا كنحركو. كنحاولوا نحيدوا ديك الكشكوشه اللي كتكون من الفوق، وحنا كنمعكو بالمعلقه حتى كيطيب ويتعسل وكيعطي ديك اللمعه زوينه. كنبقاو مستمرين بحال هكا حتى كيعقد. كنحتفظوا به بقريعات ديال الزاج يكونوا معقمين. وهذا هو الشكل النهائي ديال الكونفيتور. نتمنى ان شاء الله يعجبكم وتجربوه. هنا راه باقي سخون ما بردش مزيان، راه باقي غادي يعقد اكثر من هكا، بالصحه والراحه.